ايدينا، نعيشو بالقلب الصافي واللي حكرنا مسينا، خدمنا وما كلينا وكان المولى عالم بينا، هاني لمت في الصافي وما قطع في سفينة. حومة بصوت النادي، بصوت النادي، بصوت النادي، مش منك يا بلادي شوطن تسرق باقي عادي، ناس علقت ولادي هذا ترابي وتراب جدادي، حربي نجيبو بالي وراسي عالي بندادي. سعينا وعدينا يا المالي نعيش مرضينا اللي رباه، سعينا وعدينا يا المالي وكان بدعا لحنينا قلوبنا حياة، لقمة حلال وخلينا ما مدينا هيدينا، نعيشو بالقلب الصافي واللي حكرنا مسينا، خدمنا وما كلينا وكان المولى عالم بينا، هاني لمت في الصافي وما قطع في سفينة. حومة بصوت النادي، بصوت النادي، بصوت النادي، مش منك يا بلادي شوطن تسرق باقي عادي، ناس علقت ولادي هذا ترابي وتراب جدادي، حربي نجيبو بالي وراسي عالي بندادي، لقمة حلال وخلينا. Oui مريم، اي هاني تو مزدت كي كملت من عند الطبيب. اي طلعوا وليد. لا لا صدق مازال ما في بالوش، d'ailleurs هاو جايني تو باش نقولوا على الخبر. اي باز ما يطير بالفرحة. اسمعني علق هاو جاي. هاي اتو نكلمك من بعد، bye bye. آسيا. عمر. آسيا. يزيني يزيني يزيني. اش فما اش فما اش فما؟ مرا راني مانيش ماكايفر. أنا مانيش عمر، أنا عمر. عمر. الضو 9:45 متاع الليل يشعل تقول في مهرجان، أنت ولادك ياسر عليا، الناس عندهم ولاد وأنا عندي فتيان السلاحف. عمر على ذكر فتيان السلاحف اللي هما ولادنا باش نخرجهم من l'école privée نتاع الفتى الخارق وباش ندخلهم للديناصور الصغير. وانا قلت لك مانيش باش نهزهم للديناصور الصغير. باش نهزهم للديناصور وانا الصغير. قلت لك مانيش باش نهزهم للديناصور. ايه انا قلت خليها تمسح. انا قلت لك مانيش هازهم للديناصور، والله لا هزيتهم للديناصور الصغير. اوي فاش تعملوا؟ شنو هو الفوضى؟ اسيا يظهر لي مش لازم نهزهم للديناصور الصغير على خاطر الديناصور الكبير جابيته. خويا هذايا معرض نتاع meubles ومازال دارجين ونسكر ويا تريكاش. وبرا معرض خويا، احنا باش نشريو بيت نوم راهو هكاكا قدوس في شكاره باش ندفعوا الفلوس راهو يلزمنا نجربوا. شنو نجربوا؟ بث تجريبي خويا على العرس. عندك 10 سنين وانت تجرب بابا. انتوما توا قاعدين تخسروا في الكليونات. اسيا ما يعرفوش يخدموا صباتي وين؟ تحت الفرش. اقعد فيها. يعجبك؟ والله انا شريناها. غادي في داري في المنصورة سهر انا وحسن حسني الله يرحمه، يونس شلبي الله يرحمه، احمد السقا، محمد هنيدي، والجمال عبد الناصر الكبير. حسن حسني عنده فازات راهو يضحك ياسر، اما هو عنده جلطيم فمت في الحديث، بدا يتجلطم على تونس. احمد السقا حلب لي انا بديت نتغشش، بدا يعمل هكا بركبته يمس في محمد هنيدي. خليتهم انا كيكة ومشيت للكوجينه نتاعي غادي باش نشوف شنو يطيب لنا، طيب لنا عجة نهارتها محمد رمضان. شنو هذا فلومه توا تحب تفسر لي عجة في مصر؟ عادش بيها عندنا سوشي في تونس صح؟ باهي سامحني فلومه. حصل مشيت انا باش نعطيه، قال لي الفلفل الاسود وين؟ جيت باش نعطيه انا الدبوزه نتاع الفلفل الاكحل ونشوف راغب علامة خارج، قال لي باخذ من عمري وبعطيها، عندك شي شارط زايد يظل لي باش نبات بحذاك يا حروز يا فلوم. جيت نعطي في الشارط الراغب علامة باش يبات بحذايا، عطى الفيته نلقى حسن حسني ويونس الشلبي ماتوا الزوز فردا. طيب يزيدها فلومه من قبيلة وانت تحكي وتفرج رجال رجال رجال، ما تعرفش نساه غادي ما عندكش. نساهم ما يعرفوني، انا معروف غادي في مصر، انا وكاظم الساهر الزوز حشامين، نحشموا من نساء ونقدرهم. اعطيني شكون تحبوا في بديت نتخمر، شكون في شات تحب؟ يحيى الفخراني، جن نتاع فري فاير، حسين الديك، ما ياكلش الدجاج، نوال الزغبي، باقلات، عمرو ذياب، انا اللي عمرته، اليسا عندها شقيق ربي يشفيها. ليه برجولية الاولاد برجولية. تو فلومه عندك مع التمثيل، هز خوك لك مده يمثل في مصر. طلبني احمد السقا اليوم الصباح يصوروا في فيلم اسمه الهاربون من السجن، باش يعملوا فازة هكا يهربوا بين زوز حديدات، احمد السقا وحده اخر. نهر تهرب مع احمد السقا؟ نهر. امال لك موت انت ثمين، لازمك واحد ضعيف لازم. ايه شنو هي الحل؟ الحل تترينا؟ نترين بقلبك؟ والله نترين. عجب حذايا. نضعف زيد. لازمك تجري باهي صحيح. le bon genou، le bon genou يجري منين؟ من هنا. يا رب. Oh Maria, Maria, guarda, sono una brava persona. Sì, io parlo italiano, يرحم والديك جوجلو، جوجلو. Guarda, io voglio una storia con te e magari finisci con il matrimonio. Perché sei bella e carina, facciamo un cucciolo. E mi piace i tuoi occhi e i tuoi carnosi. مع شكون تحكي سليم؟ مش يهمك فيا مع شكون اخي، مولودة في مطهرة، مولودة في الكار الصفراء، ما تعرفيش تدق الباب وتدخلي. تخون فيا وبال PC نتاعي زاده؟ خفيف بال PC تاعي زاده؟ انا بالك شي وعدك بالعرس انا ولا خاطبك ولا عاطي فيك كلمة ولا ولد عمك. شنو هي باش تذلنا كاري من عندك راس الشهر مدك فلوسك وكان تجيف على راسك. انا مولات الدار يا بابا. اي مولات الدار دوق الباب وادخلي هكاك. السلام عليكم، جاية 4 متاع الصباح ما فهمتش انا علاش جايتني هكا يا سليم. به ملا هات نطلع لك امي 3 شهور كريه تخلصهم d'accordo. اصلا انا مانيش خالص 3 شهور. ليه يا حبي ماكش خالص؟ شوف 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 guarda guarda dans la vida فما ديما سوء تفاهم. يا بنتي ماهيش امراة راهي. ها مالا شنيا بيكا؟ هيك المومياوات نتاع مصر عرفتها، ما شركة فيها هند صبري، ها هي موميا هيك. تي هاني امراة. ايه هو شو؟ سبحان والله في بالي موميا روبورتاج طلعت امراة. انا حكيت لها قلت لها عندي شكون في حياتي، ها هو تو قدامك، ها باش نقولها قدامك باش حق يا حبي. ايه بالجوجل تو باش نقولها اختي. ماريا اسمعي، la mia sorella هذه، ها la mia sorella. انا مرتو sorella. مرتو وين؟ Guarda guarda ماريا. هاي هاي هاكا فهمت ريت كيف. هاي ربي يخليك ليا. عايشك. ايش مجيبك انت توا 4 متاع الصباح؟ علاش ايش مجيبك 4 متاع الصباح؟ لك مفاجأة petit déj عملتها لك من يديا مش normal. شوف شوف ساعة petit déj تحس ريحة الحلبة كي تقولها petit déj. ليه عاد سلومتي خسر هذه عصبينة باش تشبع بها روحك وتقوي روحك ليا. يا رب يا رب ايش عملت في هذا؟ petit four وعصبان ميجوش petit déj، petit four وعصبان كان يتخلطوا مع بعضهم، المهدة نتاعك تتكلاط. لطفي يا ربي. انت ليه هيك في الفطور يا حبيبي بس تاكلها عاد؟ باهي انا توا كان ما عملتش كسكروت زبدة ومعجون راني كليتها تو بخيوطها، تو كي نروح العشية تاعب تو نسخنها وناكلها. صحيت يا روحي. وعد إيه كلمة. ايه كلمة. ربي يخليك ليا. عايشك عايشك. هيا هكا هو تو باش نهبط نمشي نخدم على روحي انا بري انت انت محلى زينو يا اختي. باهي هاي بري سلمى على الوالدة اسمع وقولها تصبر علي شهرين اخرين. يا روحي من عيني الزوز يا روحي. OK نحبك سليم، bye bye. كارلوس صباح النور. بالعمل عليك زقالو. حبيت نعتذر منك اعتذار رسمي. حافظ ديسك حافظ. شبيك جيت مأخر؟ خويا صارت لي غريبة البارح، شعره لبت في المعرض. احنا في المعرض خويا، وجاك السيد بتاع المعرض قال لك اخرج ليل 9:45 وباش نسكروا الباب. يا اخي انت حبيت تعملهم قدام خطيبتك، يا اخي بعد عطيت لي الكر وخرجت. كأنك حاضر. bien sûr حاضر، انا مش حاضر. انا التو ما جاوبتني علاش جيت مأخر. زقال يا ودي البارح صارت لي غريبة، نحلم بكابوس كأني نسيبتي زبط عليه في المنام. عامله مظاهره وقالت لك تاخو بنتي تو تاخو بنتي تو تاخو بنتي تو. كأنك حاضر. مش حاضر، حافظ. عندي 10 سنين وانت تحكي لي في نفس المستوج. الطفلة هذه لا خديتها لا خليت شكون ياخذها، وليتوا منعطين بالصباع في النهار كامل في المعارض، من معرض لمعرض النهار كامل وانت تلب انت وياها، ويا ودي وليتوا مشهورين اكثر من ال meuble. يا خويا اخطاني اعتقني فديت. ترى وين نسيبك الكلب؟ وين نعرف عليه انا نسيبي؟ ها هو. صباح الخير. اخي مازال بكري. هبط يعطيك كسره في يديك. امنية حياتي نركي الرجال تهبط قهوة وحدك تخلصها وتشربها. تحقر في الرجال؟ اي انت بالذات نحقر. تحقر في الرجال؟ انت الساعة ما عندكش ريحه الرجال. يا دنيا اللي ما عندوش فرنك واللي ما عندوش قيمة في البلاد. يا خويا والله ما تحل في وجه الدنيا. اليوم عندي casting تبدا تجري ورايا على ال signature، راك تقول لي صحح لي، نقول لك non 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 non، تحبوا تصحح ال signature وما نوافقش. عايش ظفر عابدين، ظفر عابدين جا ربي سيلفي بس. يا دي انا ظفر عابدين، صدقني اخر مرة فيلم هولندي صوروه في تونس، سمع بي انا موجود، قال لهم الطفل هذاك ما نمثلش معاه. ظفر عابدين. ظفر عابدين ولا ظفر شعري يبدا يرعش قدامي ظفر عابدين يقول لهم c'est bon c'est bon c'est bon. انا غلط كي سميته فلومز. وينو كعربوش وليت يومكم اللي فيكم انا تو وينو ما عادش بك. شنو الامور؟ زيد اقعد بابا، خذ راحتك خذ راحتك. برجولية الاولاد نتكتك في غنايه باش تنقب الدنيا. تعرف شنو باش تتقب نهار باش تتقب كان ما نقوموش نخدموا تو جو. سمعنا؟ توكلنا عليك يا الله. توكل على ربي، قوم اخدم قوم اخدم قوم اخدم، احشم على روحك والناس. لحمي شاق قوم قوم لحمي شاق قوم يا ظافر قوم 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 لحمي شوك.